الحمد لله بسم الله طفل جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهاد لا فيديو غادي نشوفو لوتي بو دو بانتور ونشوفو لوتي او لوبسيون كرياسيون دو موتيف بإذن الله. بالنسبة لوتي بو دو بانتور كاين في هاد المكان، ويمكن لكم مثلا من تدخلوا للفوتوشوب ما تلقاوش هنايا، تلقاو في بلاصتو لوتي ديغرادي. في هاد الحالة فقط نكليكي على لوتي ديغرادي بوطون كوش ونبقى مكليكي وننزل لوتي بو دو بانتور. قبل ما نخدم به نتيقن ان عندي هاد لوبسيون اللي هي بروميي بلون ماشي موتيف. ملاحظة موتيف غادي نشوفوه في وسط هاد لا فيديو، ولكن في الاول غادي نشوفو لوبسيون بروميي بلون. من تنقولو بروميي بلون بمعنى لا كولور اللي عندي هنايا. لاحظوا غادي ندير ان سامبل كليك وشنو تيوقع؟ لوتي بو دو بانتور تيلون كاع هاد لو فيد اللي كان عندي هنايا باش تيلونو بلا كولور دو بروميي بلون اللي هو لو بلو. اديسيون aller vers l'arrière ونفس المثال ولكن بلوتي سيليكسيون. غادي ندير اون سيليكسيون ومن بعد ننزل لوتي بو دو بانتور وغادي نكليكي في هذا المكان. النتيجه شناهي؟ لوتي بو دو بانتور تيصبغ لا سيليكسيون بلا كولور دو بروميي بلون. فهذا هو الضوء ديال لوتي بو دو بانتور، تيصبغ واحد المكان معين اما بشكل عام اما لا سيليكسيون اللي عندنا. غادي نفيرمي هذا نو با انجستري. نجيو لهاد لا فوتو اللي عندنا هنايا، فعندي هاد لو روج مثلا بغيت كامل نصبغو سبيل المثال بلو فيغ، ناخد غير لا كولور فيرت بحال هكا. اوكي بغيت كامل نصبغو بلو فيغ، غادي نكليكي هنا ولاحظوا النتيجه شنو تيوقع؟ انه تيلون فقط هاد الجزء اللي كاين هنايا. علاش هاد المشكل؟ عندنا لوبسيون توليرونس. فكما كما قلنا في كما قلنا في فيديو ديال باغيت ماجيك انه لا كانت توليرونس منخفضه شنو تيوقع؟ فوتوشوب تيميز ما بين هاد الالوان. بمعنى تيميز ما بين هاد الالوان، تيقولك على اساس هاد لو روج اللي كاين هنايا اللي هو تصبغ بالخضر ماشي هو هذا اللي كاين في هاد المكان اللي كاين هنايا. فشحال ما كان توليرونس منخفضه شحال ما فوتوشوب تيميز ما بين الالوان. شحال ما كان توليرونس مرتفعه، سبيل المثال غادي نرجع توليرونس مثلا تكون 100 او 103، كليك ولاحظوا النتيجه شناهي؟ فوتوشوب تيصبغ هاد المكان كامل بلو روج. اون سانتيز او كان رابيل، فالتوليرونس ملي تكون منخفضه فوتوشوب تيميز ما بين الالوان اللي تيكونوا قراب بيناتهم. ملي تكون التوليرونس مرتفعه انه فوتوشوب ما تيبقاش يميز ما بين الالوان اللي تيكونوا قراب بيناتهم. ثاني شيء مثلا بغيت انا مي غادي نكليكي على هاد الجزء بغيت تلون معاه حتى هاد لو روج اللي كاين هنايا. في هاد الحاله غادي نحيد لوبسيون بيكسل كونتيغو ولاحظوا كليك اوتوماتيكمون لون هاد لو روج اللي كاين هنايا ولون حتى هاد لو روج اللي كاين هنا بلا كولور فيرت. كاين اون اوتر اوبسيون ديال اوباسيتي. لاحظوا غادي ننزل اون اوتر كولور، مثلا غادي نمشي ننزل لو بلو بحال هكا. اوكي لوباسيتي تتساوي 100%. لاحظوا غادي نكليكي هنايا وشنو وقع؟ لون يعني بنفس لا كولور اللي عندنا هنايا. اديسيون aller vers l'arrière ونديرو شي اخر، غادي نقص لوباسيتي مثلا 50. لاحظوا 50%، كليك وهنا لاحظوا اللون اللي عطا ماشي هو هاد اللون اللي عندي في بروميي بلون. فملي تكون لوباسيتي 100% بمعنى تيلون طبق هاد اللون اللي عندي هنايا تيتلون 100%. ملي تكون لوباسيتي ناقصه مثلا 50% فطبق فقط 50% من هاد لا كولور اللي عندي هنايا. نفس المثال نمشي حتى درت مثلا 25% بحال هكا 25. فلاحظوا هنا نمشي حتى كليكيت شنو غادي يوقع؟ فقط غادي يطبق 25% من هاد لا كولور اللي عندي هنايا، غتبان غير بشكل خفيف بحال هكا. فهذا الضوء ديال لوباسيتي شحال ما كانت قويه شحال ما تيطبق لا كولور، شحال ما كانت ضعيفه شحال ما تطبق بواحد الشكل ناقص لا كولور. غادي ندخل عند هاد لي جودوكا. لاحظوا هنايا بالنسبه لوبسيون اللي بغينا نشوفو غادي نشوفو لوبسيون ديال موتيف اللي كاينه هنايا. قبل ما نخدم بها عندي فيشي نوفو. اوكي وهنا غادي ننزل موتيف. فاين فوا غادي نكليك على موتيف هاد لو كارو تيتاكتيفا، نكليكي عليه وهنا بليزيور موتيف. لاحظوا غادي ننزل هاد الموتيف بحال هكا، كليك هنا ما بانش. لاحظوا هنا من كليكيت اديسيون aller vers l'arrière غادي ندير aller vers l'arrière تنتسنى النتيجه ديال الموتيف ما بانش. علاش؟ حقاش لوباسيتي تتساوي 25%. غادي نطلع لوباسيتي بحال هكا وكليك ولاحظوا هنا تيطبق الموتيف ديالنا. فهاد لي موتيف هما الزواقات اللي تيكونوا بهذا الشكل. عندكم ندير اديسيون انولي، لاحظوا عندكم مجموعه ديال لي موتيف
يمكنكم تيستيوها سيرفاس، عندكم زون، بابيي، تكستور انسي دو سويت. مثلا غادي ننزل هاد تكستور 2 اوكي، وهنا لا بديتو البال عندكم بليزيور موتيف فقط كليك وفيهم بحال الاشكال. نفس الشيء اللي قلنا قبيلات، يمكن لي نعزل لوتي سيليكسيون، ندير اون سيليكسيون، نجي لوتي موتيف وهنا تعزلوا الموتيف بالاختيار ديالكم. مثلا نعزل ناتور اوكي، ننزل فقط هذا الموتيف كليك وتنصبغ لا سيليكسيون بهذا الموتيف اللي كاين هنايا. اديسيون الي فيغ لاريير، او غادي نخرج من هادي ما غاديش نشيش لها. وهنا مثلا غادي ننزل لوتي بو دو بانتور موتيف، مثلا غادي نمشي ننزل موتيف 2 اوكي. عندكم بليزيور موتيف، غادي ننزل غير هذا اللي كاين هنايا. ولاحظوا بالنسبه لهذا الكيمونو ديال الشخص، الا كليكيت بحال هكا شنو تيوقع؟ تيطبق 100%، ولا كولور تدوز لا سانتور ديال هذا الشخص. بمعنى غادي نحيد او غادي نكوشي بيكسل كونتيغو، علاش؟ غير باش لا كولور او باش الموتيف ما يدخلش لا سانتور ديال هذا الشخص. ثاني شيء ما بغيتش الموتيف يبان 100%، بغيت هذا يبان هاد الكيمونو بلو روج زائد هاد الموتيف. في هاد الحاله شنو غادي ندير؟ نقص غير لوباسيتي ديال هاد الشخص بحال هكا، او سمعوا لوباسيتي ديال الموتيف 22 كليك. ولاحظوا هنايا لو كيمونو تيبان فيه هاد الموتيف اللي عندنا هنايا. يعني الا درتو البال استيس نقصت غير لوباسيتي ديالو. اون ريمارك، يمكننا نصاوبو دي موتيف خاصين بنا. بالنسبه لهاد لوبسيون غادي نخليها في اون فيديو ابار باذن الله.